ليس المهم أن تستحوذ على الكرة كثيرا فيما إذا تمكن الخصم من استغلال أي فرصة، بل المهم أن تقتنص الفوز، والذي يفوز هو الذي يقال عنه القوي. عبارة قالها الألماني فرانس بيكنباور، ربما تتفق أو تختلف معه، ولكن في نهاية المطاف وفي عالم كرة القدم عادة ما يذكر الناس الفائز والإنجاز، وهو باعتقاد ما قصده بيكنباور. فرانس بيكنباور أو كما يلقبونه بالقيصر ولد في عام 1945 بمدينة ميونخ، ومنذ صغره كان شغوفا بكرة القدم، وبدأ ممارستها في سن 9 من عمره في فريق الناشئين بنادي ميونخ SC 1906. وكان بيكنباور يعتبر قائد منتخب ألمانيا فريتز فولتر مثله الأعلى، والذي توج باللقب الأول لكأس العالم 1954، لينضم بعدها إلى نادي بايرن ميونخ في عام 1959 وهو في سن 14، ولتبدأ بعدها مسيرته الكروية في هذا النادي في فريق الفئات العمرية، حيث استطاع صقل موهبته حتى تم استدعائه للفريق الأول في عام 1964 وهو في سن 19. وقد استطاع بيكنباور في موسمه الأول مع النادي تسجيل 16 هدفا، ويصعد مع فريقه بايرن ميونخ إلى دور الدرجة الأولى التي تعرف حاليا بالبوندسليغا. بدأ بيكنباور حياته باللعب في مركز خط الهجوم، لكنه كان يحب العودة كثيرا إلى خط الدفاع لمساعدة زملائه، الأمر الذي صقل موهبته أكثر بابتكار مركز جديد يسمى بمركز الليبرو، وهو الانطلاق من الخلف وبناء الهجمات ومساعدة الهجوم في صناعة الأهداف وتسجيلها أيضا، حيث كان يتحرك بحرية بين خطي الدفاع والهجوم لبناء الهجمات، وكان أشهر من شغل هذا المركز في زمانه، حتى أصبح بعدها يبدأ أي مباراة كمدافع، عدا عن امتلاكه لمواصفات فنية عالية تجعله يقرأ المباراة بشكل جيد، وكان يمتلك هدوء وثقة عالية بالنفس. وقد تأثر كثير من اللاعبين بهذا المركز، وأشهرهم الألمانيان لوثر ماثيوس ومايكل بالك، والإيطالي أندري بيرلو، والإسبانيان سيرخيو راموس وبويول، والإنجليزي جيرارد. كان أول ظهور لبيكنباور مع المنتخب الألماني الأول بعام 1965، وشارك مع المنتخب في مونديال إنجلترا بعام 1966 لأول مرة. وقد تألق بيكنباور في هذا المونديال مع منتخب بلاده، وسجل 4 أهداف في البطولة، من ضمنها هدفين في المباريات الإقصائية، ووصلوا إلى المباراة النهائية أمام إنجلترا، ولكنهم خسروا هذه المباراة الشهيرة والمثيرة للجدل، والتي توج المنتخب الإنجليزي بلقب البطولة، وحل المنتخب الألماني وصيفا لها. وقد لفت بيكنباور أنظار الجميع في هذا المونديال، وحصل على لقب أفضل لاعب ناشئ في البطولة، وكان أول إنجاز له مع النادي أوروبيا هو التتويج بلقب فيما كان يعرف سابقا ببطولة كأس الكؤوس الأوروبية في عام 1967. في عام 1969 كان بيكنباور قد حصل على شارة القيادة في النادي، وتوج بلقب الدوري الألماني، وكان هذا هو أول لقب للنادي بنظام الدوري الحديث، بعد غياب استمر 37 عاما منذ أول لقب على نظام الدوري القديم. كان الظهور الثاني لبيكنباور في مونديال المكسيك بعام 1970، والتي قدم فيها المنتخب الألماني أقوى العروض في الدور الأول، وفي دور ربع النهائي سجل بيكنباور الهدف الأول في مرمى المنتخب الإنجليزي، والتي استطاع بها الألمان العودة في المباراة وقلب النتيجة ب3 أهداف لهدفين بعدما كانوا متأخرين بهدفين، وتأهل لدور نصف النهائي أمام منتخب إيطاليا في المباراة الشهيرة بينهم، والتي سميت بمباراة القرن، وقد خسرها الألمان ب4 أهداف مقابل 3 في الأشواط الإضافية. وتعرض بيكنباور في هذه المباراة لإصابة قوية أدت إلى خلع كتفه، وبالرغم من ذلك رفض الخروج من الملعب بسبب استنفاذ المنتخب للتبديلين المسموح بهما، وحتى لا يشعر فريقه بالنقص العددي، وأكمل المباراة بكتف مخلوع ومربوط على ذراعه. وظفر المنتخب الألماني في هذا المونديال بالمركز الثالث. في عام 1971 حصل بيكنباور على شارة القيادة في المنتخب الألماني، حيث امتاز بقوة الشخصية وقيادته العظيمة داخل الملعب. وبعدها بعام توج مع المنتخب باللقب الأول لألمانيا في بطولة أوروبا، وكان هذا اللقب أول إنجاز له على مستوى المنتخب، وليحقق بعدها لقب الدوري الألماني مع بايرن ميونخ في 3 مواسم متتالية أعوام 72 73 و74 في الفترة الذهبية للنادي.
وكان الإنجاز الأكبر هو تتويج منتخب بلاده بلقب بطل كأس العالم للمرة الثانية، والتي أقيمت في ألمانيا الغربية بعد فوزه على أقوى المنتخبات المرشحة في البطولة، المنتخب الهولندي. وكان هو أول لاعب يرفع كأس العالم بحلته الجديدة. لتكتمل إنجازاته بتتويج نادي بايرن ميونخ بلقب دوري أبطال أوروبا في 3 مواسم متتالية أعوام 74 75 و76. وفي عام 1976 حقق منتخب ألمانيا مركز الوصافة في بطولة أوروبا بعد خسارتهم بالنهائي أمام تشيكوسلوفاكيا، والتي انتهت لصالح التشيك بركلات الترجيح. وفي نفس العام توج مع النادي بلقب بطولة الانتركونتيننتال بعد فوزه على فريق كروزيريو البرازيلي. اعتزل اللاعب دوليا مع المنتخب في عام 1977، وفي نفس العام انتقل للعب لنادي نيويورك كوزموس الأمريكي، ولعب بجانب الأسطورة بيليه في أول موسم له مع النادي. وقد حقق لقب الدوري الأمريكي في 3 مواسم من أصل 4 لعب فيها، ليعود بعدها إلى ألمانيا في عام 1980 وينتقل للعب لنادي هامبورغ الألماني، ويتوج معه بلقب الدوري في عام 1982، ويعتزل بعدها اللعب نهائيا في عام 1983 وهو في سن 38. اتجه بيكنباور بعدها إلى مجال التدريب، فقد تولى الإشراف على تدريب المنتخب الألماني الأول في عام 1984 رغم أنه لا يملك خبرة كافية في هذا المجال، إلى أنه استطاع أن يقود المنتخب الألماني إلى التأهل إلى مونديال المكسيك في عام 1986، والتي وصل بها المنتخب إلى المباراة النهائية أمام الأرجنتين، ولكنهم خسروا هذه المباراة أمام الأسطورة مارادونا ورفاقه، وحققت ألمانيا مركز الوصافة في هذا المونديال. واستمر بعد المونديال في تدريب المنتخب، ليعود بعد 4 أعوام إلى مونديال إيطاليا في عام 1990، والتي قدمت فيها ألمانيا أقوى العروض ووصلت للمباراة النهائية أمام الأرجنتين أيضا، وفازت بها بهدف نظيف لتحرز ألمانيا اللقب الثالث لها في بطولات كأس العالم. وكان هذا هو الإنجاز الأكبر لبيكنباور في مسيرته كمدرب، وليصبح ثاني شخص يحقق كأس العالم كلاعبا ومدربا بعد البرازيلي ماريو زاغالو، ليستقيل بعدها من منصبه في تدريب المنتخب الألماني، ثم يتوجه إلى تدريب نادي أولمبيك مارسيليا الفرنسي في عام 1991 لمدة عام واحد، ويتوج معه ببطل الدوري الفرنسي، ويعود بعدها إلى تدريب ناديه السابق بايرن ميونخ في موسم 93-94 ويتوج معه ببطل الدوري الألماني في نفس العام، ويعود مرة أخرى في عام 1996 لقيادة نادي بايرن ميونخ أيضا للتتويج بلقب الدوري الأوروبي، ويعتزل بعدها عالم التدريب. في عام 1998 أصبح بيكنباور نائب رئيس الاتحاد الألماني لكرة القدم، وشغل كذلك منصب رئيس المجلس الاستشاري في نادي بايرن ميونخ في عام 2002، وليصبح بعدها رئيسا للنادي حتى عام 2009. ويعزى الفضل له في الكثير من النجاحات للنادي أثناء إدارته الذكية له، وخصوصا بعد قرار تحويل النادي من اتحاد إلى شركة محدودة. وكان قد ترأس اللجنة التنظيمية لكأس العالم التي أقيمت في ألمانيا بعام 2006. حصل بيكنباور على جائزة الكرة الذهبية البالون دور كأفضل لاعب أعوام 72 و76، وجاء وصيفا للجائزة مرتين أيضا، وتوج بأفضل لاعب في ألمانيا في 4 مواسم. وأثناء مسيرته الكروية كلاعب لعب بيكنباور في 754 مباراة مع جميع الأندية الألمانية والنادي الأمريكي، وسجل خلالها 98 هدفا. ولعب لمنتخب بلاده في 104 مباريات وسجل 14 هدفا. كما حقق 5 بطولات دوري مع الأندية الألمانية، وحقق 4 ألقاب في كأس ألمانيا، و3 بطولات دوري مع نادي كوزموس الأمريكي. تم تسميته كأفضل مدرب في عام 1990، وفي عام 2013 اختير في المركز 29 ضمن قائمة أفضل مدربي العالم. وقد حصل على كثير من الأوسمة والجوائز من الاتحاد الدولي لكرة القدم وكذلك الاتحاد الأوروبي، وتم اختياره ضمن قائمة أفضل لاعبي القرن العشرين من قبل الفيفا، وحل في المركز الرابع في هذه القائمة، وهو من ضمن الأسماء الموجودة في قاعة المشاهير في ألمانيا. لطالما كان فرانس بيكنباور رمزا كبيرا للألمان، وبالأخص في عالم كرة القدم، فبعد الإنجاز التاريخي الوحيد للألمان في عام 1954 وتحقيقهم اللقب الأول في كأس العالم، غابت ألمانيا وأنديتها عن التتويج في المنصات 20 عاما،
سواء على المستوى القاري أو العالمي. فكان لفرانس بيكنباور فضلا كبيرا في إعادة الألمان وأنديتها على منصات التتويج مرة أخرى قديما وحتى يومنا هذا، ولعب دورا كبيرا في تعزيز ثقافة الفوز لدى الألمان، والتي يحصدون نتائجها إلى الآن على مستوى المنتخب وناديه بايرن ميونخ الذي أصبح أكثر الأندية الألمانية حظا للبطولات المحلية وفي المراكز المتقدمة أوروبيا، واستحق بكل فخر بأن يلقب بقيصر كرة القدم.